صحيح أنه كاين مع الأسف بعض الجمعيات اللي يعني كتقوم بأدوار إجرامية غادي نقول، إجرامية في حق هاد الأطفال، يعني أنه الأطفال كتعطيهم واحد الميزانية اللي هي هزيلة جدا للشخص وكيطمع فيها، كتطمع فيها جمعية. إذن هاد الشي علاش عززنا الحكامة فهاد المرحلة الأخيرة، وحققنا رقم قياسي في مهام التفتيش وفي مجال المراقبة، وكانت عندنا الجرأة الكافية باش نوصلوا للعدالة، لأن بحال اللي عطيناكم في الأرقام كاين جمعيات اللي وصلناهم دخلناهم للمسطرة القضائية، علاش؟ لأن هذا مال عمومي من الضرائب ديال المواطنين والمواطنات، وكذلك حق ديال هادوك الأطفال، راه خرجوا لديك الأطفال ما خرجوش للجمعيات، صحيح الجمعيات كتقوم بدور مهم، صحيح الدولة محتاجة للجمعيات، ولكن الدولة محتاجة للجمعيات الجادة ماشي اللي كتاجر بالأطفال في وضعية إعاقة، كتاجر في الأطفال من أجل التسول، كتاجر بالأطفال وكتشردهم، هاد الشي كلو كيخصو يكون يعني عندنا حاضر، وهذا علاش كنعتبروا بأنه هاد المرحلة اللي بدينا فيها ربط المسؤولية بالمحاسبة كيمكن تعطي النتائج ديالها في مراحل مقبلة، لأن الجمعيات غادي تعرف راسها بأنه كاين واحد الحساب من بعد.